السلام عليكم واهلا بيكم في حلقة جديدة. ثانية واحدة كده. السلام عليكم واهلا بيكم في حلقة جديدة على قناة تيك كوتس. فيديو النهاردة هو انبوكسنج، ولكن انبوكسنج مختلف شوية. ثانية واحدة كده. فيديو النهاردة هو انبوكسنج، ولكن انبوكسنج مختلف شوية لاننا لأول مرة على القناة معانا شاشة. هنفتح العلبة ونستعرض اهم المزايا بتاعتها، وبالمرة نجربها في جيم في السريع. زي ما انتم شايفين الشاشه اللي معانا بتيجي من MSI، الاسم بتاعها Optix MEG 27CQ. باين من الاسم طبعا ان هي 27 بوصه. بدقه عرض 1440p او WQHD، وريفريش ريت 144 هرتز. طبعا ده ريفريش ريت هيكون مناسب لاي نوع من الالعاب اللي انت بتلعبها، اي سبورت بقى، كومباتيتيف، اي حاجه. الريسبونس تايم 1 ملي سكند، فده هيكون ممتاز جدا. خلينا ننزل كرتونه كده ونبص على الحاجات اللي بتيجي معاها. ده ادابتر اللي هيدي للشاشه الباور. خلينا نحطه على جنب ونشوف ايه ده. ده الارض اللي هيشيل الشاشه ذات نفسها، او يعني نقدر نقول الدراع اللي هيتركب فيه الشاشه. خليه على جنب برضو دلوقتي. طيب انا هقعد احسن لاني مش عارف اطلع حاجه كويس، وهلف الشاشه. ده بقى الستاند اللي هتحط عليه الشاشة. المفروض الارم اللي هنا هيركب عليه ونركب عليهم الشاشة. خليه على جنب ونطلع بقى الشاشة ذات نفسها. هقوم اقف بس عشان اقدر اتحكم فيها اكتر. نبص عليها مع بعض. ده كابل الباور اللي هيركب في الادابتر اللي وريته لكم من شوية، كابل HDMI. ودول المسامير اللي هنربط بيهم الستاند والارم على بعض. ده مانيوال، المفروض تقراه كويس قبل ما تركب الشاشة عشان تعرف هتركبها ازاي. ودي ورقة الضمان. وده ستيكر MSI، ممكن بقى تلزقه على الشاشة، الكيسة، زي ما تحب. دلوقتي بقى خلونا نشوف الشاشة ذات نفسها. بس قبل ما نشوف الشاشة، في قطعة هنا دي تقريبا هتركب على الستاند عشان تنظم الأسلاك ما تكونش متكعبلة ورا الشاشة. خليها على جنب. نشوف بقى الشاشة ذات نفسها. لكن دي تحت شرح ازاي تعمل عملية التركيب في خطوات بسيطة بالصور. نشوف الشاشة بقى. طبعا زي ما قلت لكم الشاشة منحنية. خلونا نحط الشاشة على الفوم عشان نضمن السلامة بتاعتها ما يحصلهاش اي حاجة، ونبدأ بقى نشوف هتتركب ازاي. I've been painting every fence I know. Every color bleeds into the same. 'Cause before you go and walk away, yeah, you better know where you're going. Hey, yeah, you're a wanderer just like me. Hey, yeah, you better know where you're going. كده احنا خلصنا تركيب الشاشة. سريعا كده هقول لكم خلاصة تجربة فتح العلبة. دي شاشة في حدود 10,000 جنيه او 400 دولار. تمنيت ان التركيب ياخد خطوات اقل من كده شوية، بس شكل الستاند والدراع يخلوا الخطوات ممتعة كفاية. الحافة الخارجية رفيعة جدا، ومع الكيرف هتحس انك منغمس اكتر في المحتوى المستهلك. معظم درجات الحرية متوفرة، تقدر تعليها او توطيها. الدوران حوالين الرأسي،
ونسبة ميل بسيطة. دي شاشة VA، فطبعا ما تتوقعش جودة ألوان رهيبة. درجات الأسود ممتازة، بس باقي الألوان باهتة نوعا ما. كونها 1440 بي ومنحنية ده عوض كتير من فقد جودة الألوان. تجربة الألعاب شبه مثالية، بالإضافة إن في كمان فري سينك عشان الناس اللي عندهم كروت AMD. طبعا كلامي حاليا مش حكم نهائي، الشاشة دي أنا هحطها على مكتبي من أول دلوقتي عشان أقدر أعمل لها ريفيو شامل، سواء من ناحية الجيمنج أو صناعة المحتوى والاستخدام اليومي عموما. مونتاج الفيديو اللي قدامكم وتصحيح الألوان اللي فيه هيكون برضو على نفس الشاشة. بقولولي في الكومنتات ايه نظامه بالنسبة لباقي الفيديوهات من ناحية البي رولز وكده. شكرا لكل اللي وصل لحد هنا في الفيديو. لو انت لسه جديد في القناة اتأكد انك تشترك، ادعمنا بلايك لو عجبك الفيديو، وتابعنا على كل مواقع السوشيال ميديا من اللينكات في الديسكريبشن. اشوفكم بإذن الله في حلقة جديدة. سلام.